تداول مغردون على موقع تويتر مقطع فيديو يوثق أحدث ظهور للمطربة الإماراتية أحلام الشمسي وهي تغني أغنية يطير. وأظهر الفيديو المطربة أحلام في جلسة مسائية من ليالي الشتاء وهي تغني بطريقة حزينة أغنية يطير للشاعر الراحل مساعد الرشيدي. وحظى مقطع الفيديو على تفاعل وإعجاب واسع من جانب المغردين بسبب أداء وصوت أحلام المميز بدون مؤثرات صوتية.